شوف. Surtout كتعجبني واحد الماكلة frites omelette بالبيض. كي داير frites omelette بالبيض يا حبيبي، frites omelette فوقها البيض او لا مالك شابح. تضرب هذه تعاود ترجع هذه، تضرب هذه تعاود ترجع هذه، والله ما لقيت روحي هنا حتى الكرشيه عاد تتلوى، عاد مش قابله الحوايج هذه. وتوحشناك ويا ال frites omelette البنينه بنينه.